شكون اللي على النار تطفات وشكون قال هاد المحنة سالات؟ مازال العافية عاد قداس في قلوبنا يا خوتي شعلات. ما نقدروش ننساو اللي فات، نقولوا هادي صفحة من الماضي طويناها والتمحات. القضية اليوم تعرات، بغينا نعرفوا شنو واقع بالذات، بغينا نعرفوا النخوة والغيرة فين مشات. هذا قضاء الله وحنا رضينا به قبلناه، لكن الأمل فقدناه والعهد اللي كان بيناتنا اليوم فسخناه. ماشي هذا الحال اللي عاهدناه، المؤمن يوقف في الجنب دخاه وقت الحزة والشدة يكون معاه. العوافي والنيران شخدة وشعلة في كل مكان، القصر الكبير العرايش وزان تهلا يا بلادي زين البلدان. ايامات العيد سماها رجعت دخان، شي في المحنة يقاسي الحزان وشي معيد ناشط فرحان. خليوني ساكت راني ننفجر كيف البركان، نخرج شي كلام ماشي مزيان، تبقاو حايرين تقولوا هذا واش فلان. تحية للناس اللي فيهم الإيمان، منهم جنود وسلطة ومواطنين دوك السجعان. مرجعوش اللور صمدوا في الميدان، عتقوا الشياب نواساو الصبيان، والاخرين ضحاو وساهموا باللي كان. ربي يعطيهم الصحة ويزيد لهم العز والهمة والشان. العوافي شعلة بالليل وبالنهار، متلفة شلة من هكتار، محاصرة كذا من دوار. شوطت البهايم هدمت الدار، وحنا نشوفو في الاخبار المسؤولين صحاب القرار. مفسحين في اكادير وطيفي نار، بحال الا ما كاين باس ما كاين غيار. ما رانيش هنا نفضح الاسرار ولا نقول هذا دار وهذا ما دار. انا قلبي مكوي بالنار، يتقطع شارب المرار على بلادي اللي كانت جنة بالنوار، اليوم تحرقات ما بقى ليها اثار. نبكي دمعة مورا دمعة عليك يا الخزيرات وباب سوق الشجرة والنواحي السميعة. زيد حتى المرباط جهة تايت عاشور وتشوف شحال ديال الضيعة. يا حسرة على الأرض الخلابة والطبيعة، كلها رجعت رماد كلها رجعت رماد، فين نردو بالراس؟ هاد الجيل ما تعلم الفلاحة ولا زريعة، ما يعرف المضرة من المنفيعة. عايش في زمان التيك توك والمكر والخديعة، هازين المواس واجدين غير وقتاش يفرقوا الوزيعة. تحية للأبطال اللي سهروا الليل وما طال، ما بين الشعاب والجروفة والجبال، بأهل البادية من بعد القوة والرجال. هم القدوة هم الأمال، ينقدوا البلاد طاحت في يد الدلال، باع بثمن رخيص ما عرف بشحال. من تزال قرسيف طلع المغرى وسير، سول وسال تشوف الكارثة تشوف الأهوال. الحال هو الحال، لا تنمية لا مستقبل. الغابة سيطروا عليها الغوال، منهم جيت هارب عايش جوال، من الشرق للغرب للشمال. لا تلوم موني هذا حالي من هادي شحال، كلامي للناس العقال ولا بنت المعنى، لا فايدة في التغلال. هذا درس من الدروس، واخا الخاطر مقروس، ما كان لاش بنادم يبقى مفقوس. كلها يخدم بلاده ويكتر الغروس، ينقي زرعو من حجيلة والسوس. حنا قوم لساسنا من بكري مرصوص، نبني على الصح ماشي بالمسوس. معروفين بالطبوريدة والحيدوس، قهرنا النصارى جرينا على القنوس. الكرامة ما تتباع بالفلوس، النملة واخا صغيرة ما ترضى بالخنفوس. ربي ما ينسانا هو الكبير، هو مول الحكمة مول التدبير. يغيثنا برحمته ويدير الخير، يغيثنا برحمته ويدير الخير. جري الساقية والما يرجع في البير، يفرح بنادم ويفرح الطير. الغابة تحرقات عرات الخنزير، ما يلقى فين يتخبع يهز ولاده ويبعد الغدير. ولا يخرج قبالة الدراري يتعلموا فيه التير. هذا حد كلامي في الأخير، الافتاحية والتقدير، لكل من فيه النفس على بلاده يخدم ويغير. ساهم بقليل ولا بكتير، وتفاهد النار المشؤومة يا علي يا قادير. جعلها برد وسلام على عبدك الضعيف الفقير. تخلف له مضاع من تبن وقمح وشعير. نرجعوا للدوار نلقاو لالا يامنا فرحانة، موجدة طرحات المسمن والبغرير. ناكلوا ونضحكوا، الدنيا فايتة والعمر قصير. لا تبكي لا تحزني يا الحنينة، مازال تطيح الشتا تلقح الغابة وترجع ايام الخير.